دوك نقول لك باللي حنايا كاع صفرنا هكذا، وبالك ما صفرناش على ماجر، كل واحد عليه من صفر، يسمع تصفار يصفر normal. انا نتبع normal نصفر، بصح والله غير كيما نقولوا على ماجر ما نصفرش عليه. دوك هو même كيما نقولوا يقول لك Coupe d'Afrique، حنا كون ما درناش Coupe d'Afrique في الجزائر ما ندوهاش. او جاب الماضي، جاو les grands joueurs جابوها من مصر يا خو، ما نكروش الخير. وتانيك دوك محرز يولي العالمي ان شاء الله، يدي Champions League. اعطيني كلمة رابح. رابح ماجر، انت les hommes، هاي بدلو ساندي كيما انت، هاي لك مريم، قولي له مريم انت les grands joueurs ماجر، قولي له، قولي هكذا، قولي له grand joueur ماجر. هاي حشمك يا ماجر. نقول لك حاجة ما تزعفش منا، احنا يا ولاد الزاز وكاع نشتوك وما كاش اللي ما يحبكش هكذا. دوك كل يوم نعيطوا عليك، ها normal رابح ماجر الله اكبر، انت grand joueur. ما ديرش la plupart دراري، يعني باش تجي تشوف la plupart دراري يا خو.